هجمة قوية النادي الاليات. عمي رمية انك هو خما قوة. يلا اقطع اقطعها اقطعها. ها ايه اتكربح اتكربح. هاي وين؟ نادي اليات الشرطة 0، نادي الشرطة 3. هذا الشوط الثاني، الشوط الثاني وتغلب نادي الشرطة. ها ها تكسير، هذا تكسير عمي ابو نادي الشرطة كسر. ما يشوف الحكم، الحكم ما يشوف. عمي قرم صاحبنا ابو شعر، قرم تقرم. ها يلا حياك الله سيدي. يلا ابو الاليات، ابو الاليات. بيض وجهك خلينا نفرح ابو الاليات. عافية عافية. يلا جوتشي العب العب ابو الاليات. لحق عافية لك والله بطل، والله بطل. اقطعها اقطعها. طلعت اوت، طلعت. تقطعها مو راح ياخذها منك.